بيعرف فرصة ووقت بتشرف اجي للجزائر. هلا في عندي الاغاني عم نحضرهم، بس هلا بعد جينيس لا تكوي ملابسك سنة، الله يحميك حبيبتي يا ام الجوج وبرني ربك. متى راجع على المانيا؟ عم نحضر حفلات بالمانيا كمان. حبيبي يا حسانو، انتو اللي رافعين راسي ولاد البلد. خالته مبروك ندى يقبرني قلبك، ناطر المقابلة أنا وياكي. خالته عملنا أغنية جزائرية، عندي هيك شي هلا عم حضره، أغنية جزائرية مع فنان جزائري عالمي مكسر الدنيا، خشمك زغران الجنس. الجنس بصغر الخشم. امتى بدك تبلش تنزل اغاني؟ انا بدي تشتاقوا لي، اعطيتكم كتير السنة الماضية، جيناك وملكة جمال الكون وكيفو وويلي وبتهون، كلها كانت اغاني قوية وانتشرت وضربت وهتات وكسرنا الدنيا الحمد لله. فهلا هيك بنتنفس شوي، بتشتاقوا لي شوي قبل الالبوم، كون انا حضرت حالي، عملت لكم كليبات كتير حلوة، وبنجهز كل شي وبننزل بقوة. ام الجوج هي part من الالبوم رح تكون. عم حضر كل شي ليكسر الدنيا، وغنيتنا وعصفورتنا رح تكسر الدنيا ان شاء الله. حبيبتي يا جمان، انا مبسوط اني اخذ شي من كلامك ولحنك اصلا. اول live بحضره انا غدرتهم شوي، يعني ماني مخبر الجمهور انه رح افتح live، لهيك مش كله هون. 9000 على الخفيف. متى حفلة الأردن العقبة؟ أعلنا عن جرش بالأردن. أعلنا عن جرش بالأردن إن شاء الله هيك. يعني أنا شرف لإلي إني أوقف على مسرح جرش، وقفوا عليه عمالقة العالم العربي والعالم. شو مبسوط هاي السنة، يعني عم نحضر حفلات إن كان بالجزائر أو بالمغرب أو بتونس أو بليبيا ممكن، وبالأردن، بالعراق، بأوروبا بلشنا بباري. فيعني أي ممكن تشوفوني بالتمثيل، ليه لا؟ ليه لا؟ بس هيك لسه عندي طموحات فنية كتير، حيبقى عندي طموحات فنية كل حياتي. بتحب الحمادات اللي عاملين حسابات fans؟ أكيد، أنا أي حدا بيدعمني من حسابه الشخصي أو من حساب fan، أو حتى ما عنده حساب على انستغرام، بلتقى فيه بالطريق وبيعطيني حب وتقدير لفني، أنا بحبه. live محظور؟ ليه محظور؟ ما دخنت، ما دخنت ولا عملت شي. طيب ليه بدي انحظر؟ انا بدي افتح الشباك بس المطر كثير، اسم الله ما هديت، ما هديت من الصبح. ايه اكتر بلد بتحبها؟ ولو قلت غير مصر حاجي اقتلك. كل. كل البلاد اللي رحت التقيت فيها بجمهوري بحبها، واللي بعد ما التقيت فيها جمهوري كمان بحبها. هلا شو ما قلتوا لي حالكم الجزائر، لانه معصبين مني، متضايقين مني، ما بتزعلوا. الجمهور الجزائري زعول زعول. الواحد بيكون بالحفلة مقلوق ومطوش وهيك وما عم يسمع، زعل مني من محبتهم، يقبرني ربهم. ايه شو وضع حفلة بلبنان؟ عنا شي كتير مهم بلبنان، يا رب هيك تهدى الحرب شوي وتروق وبنعمل حفلة بلبنان بتكسر الدنيا. حبيبي يا ساري، انت اللي استاذي، انت اللي استاذ ونجم قد الدنيا، حبيبي انت. شو أكتر أغنية من الألبوم قريبة جدا من قلبك؟ والله كتير بحبهم، يعني في كتير أغاني بحبهم من الألبوم. في أنا بعدك كتير بحبها، في ليلكم كتير بحبها، في يعني في أغاني كتير كبيرة الحمد لله رب العالمين. بتشرف live محظور ليه؟ طيب حسكر وارجع افتح live تشوف ليه محظور. وعلى الحبة اللي طلعت اليوم كتير جعلك انه نعتذر. bonsoir تغبروني. حشاكم بدي كسرهم لل security جاي يدفشوكم، بس انتو جمهور الازعر بدكم تطلعوا كلكم على المسرح. شو بيعمل ال security طيب؟ شو بيعمل بحاله؟ المسكين اخذ كم قرش ليدير باله على المسرح، وانتم بتفوتوا بتطحبشوا بتكسروه للمسكين. برني ربكم ورب زعلنتكم. تعا كندا ان شاء الله، بدي ارجع اعيد tour بكندا وبامريكا. مليون واحد على ال live، كلهم 10,000 يا توبرين. يا ريت تصير مليون واحد على ال live. بنحبك من الجزائر، بموت عليكم من كل مطرح بالعالم، بموت عليكم. مطرت بإذني. ال live محظور، بس بدي افهم ليه محظور ال live. انا حبيت بس افتح هيك نحتفل انا وياكم على القهوة اللي عم بشربها بالاشياء والانجازات اللي عملناها والاشياء اللي كسرنا الدنيا وجوائز وحفلة باري امبارح. ف انتو يعني انتو بحق لكم تشاركوني هذا النجاح. نعمل حفلة بإسبانيا. بتشرف الجاليات العربية اللي كلها هنيك. ورجينا جينيس، والله مش هون يا تقبروني، ما جبتها معي على فرنسا. أبود بعلمك جزائري، علمني تقبرني. تعلمت فرنسي؟ لا، bonsoir و oui popo و شو كمان؟ لا لا قصص على الخفيف. اموري بخير. انا مع اللغات ما كتير شاطر، يعني يا دوبني تركي وعربي، اموري بخير. ما خبرت عنك تركتك بكتماني، ما سمعت الحكو عنك تركتك تأذي اختياري. حبيبي يا زين قديش كوفي. ليش فتحت live بلا ما تخبرنا؟ بحب اغدركم غرامي. يلا انبسطوا كتير، بحبكم كتير، يقبرني ربكم. جمهور الجزائر انا بحبكم كتير وبعتذر اذا ازعجتكم، انتو دايما بالقلب وبالبال وبالروح، وشرف لإلي اني اوقف قدام جمهور منكم. بحبكم كتير، انتبهوا على حالكم، تضلكم بألف خير، وان شاء الله في كتير جوائز جاية اكبر واكبر واكبر، والعمر قدامنا والمستقبل قدامنا. بحبكم يا حلوين.